السلام عليكم متتبعي قناة عالم المعلومات المفيدة. مرحبا بكم في القناة مرة أخرى مع موضوع جديد. اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على الكحة والعلاج ديالها بوصفات سهلة كتواجد عندكم في المنزل. كيف ما كتعرفوا دابا مع فصل الخريف، مرة الشتاء مرة الشمس، يعني هذا الجو هذا كيكون مضطرب، والأغلبية ديال الناس كيتصابوا بالكحة، سواء الأطفال أو الناس الكبار. ولهذا اليوم غنعطيكم إن شاء الله واحد جوج ديال الوصفات، وحدة بالنسبة للدراري الصغار ووصفة حتى للبالغين. غادي نبدا معكم أولا بالمقادير كيف ما كتشوفوا في الصورة. وهذه وصفة راها ناجحة 100%، وأنا شخصيا جربتها. يعني غتاخدو نص حامضة، وغتزيدوا عليها 2 معالق كبار زيت الزيتون، نص بصلة، وجوج فصوص ديال الثومة. كناخدو هاد المكونات كاملين وغديروهم في خلاط كهربائي، وغادي تخلطوهم مزيان مدة 1 دقيقة، ومن بعد غادي تصفيوهم في صفاية تكون شوية غليظة. ومن بعد ما تصفيوهم عاد ضيفوا لهم 2 معالق ديال العسل الحر. ما تعملوش فيه العسل في الاول، لان ملي غادي تصفيو هذيك المكونات يعني غادي ترميو هذاك الشيء اللي بقى في الصفايه كترميوه. يعني باش ما نضيعوش معاه العسل، نخليو العسل حتى لاخر حاجه، يعني تنصفيو المكونات ديالنا ونضيفوا 2 معالق كبار ديال العسل. ديك الساعة كنديرو المكونات ديالنا في شي قريعة ديال الكونفيتير اولا في شي قرعة البلاستيك، ومن العشية للعشية ملي كيبغي بنادم ينعس ياخد 2 معالق كبار يشربهم، ويحاول ماشي ما يشربش الماء من موراهم، وان شاء الله غادي تختفي الكحة وغادي تنقص بشكل كبير ان شاء الله. اما بالنسبة للوصفة الثانية ديال الدراري الصغار، فغادي تاخدو واحد لفتة صغيرة كيف ما كتشوفوا في الصورة، وغادي نحاولوا نقطعوها من الفوق كيف ما كتلاحظوا في الصورة. يعني غادي نقطعوها بشكل متساوي، ومن بعد غادي ناخدو معلقة ونبداو نحفرو من الوسط. يعني غادي نبداو نحفرو حتى نديرو واحد البلاصة اللي تكون كبيرة من الوسط محفورة. من بعد كناخدو السكر كلاصي، وكنعمرو هذيك اللفت مزيان بالسكر كلاصي، ومن بعد كنرجعوا لها هذيك الغطاء ديالها اللي هو داك الطريف اللي قطعنا منها في الاول. يعني كنرجعوا ليها وكنحاولوا نحطوها بشكل مقاد باش ما يتفق ليناش داك السائل اللي غيتكون من وسط منها. كنحطوها بشكل مقاد وكتبقى كتبات ليله كامله، اولا كنعملوها في الصباح وغتوجد لينا في الليل. المهم خصها تبقى واحد 12 حتى 13 ساعه على الاقل. من بعد منين كنفتحوها كنلقاوها هذاك السكر كلاصي مع الماء اللي كتطلق اللفت، كنلقاوه عباره على واحد السيرو. وهذاك السيرو كنحركوه شويه بالمعلقه باش ما يبقاش خاتر، وكنعطيو منه للدراري الصغار واحد المعلقة صغيرة قبل ما ينعس، فهي كتهدئ الكحة بشكل كبير وكتعالجها في نفس الوقت. وفي الاخير كنتمنوا ينال هذا الفيديو الاعجاب ديالكم. ما تنسوش الاشتراك في القناة، دعمونا بلايك ديالكم ودق الجرس وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة. ونتلاقاو مرة أخرى إن شاء الله مع موضوع جديد وفيديو جديد. نتمنى تنالكم الصحة والعافية، وحتى المرة القادمة إن شاء الله، وشكرا لكم.